السلام عليكم الإخوان، تحياتي، صباح النور وصباح الورد والياسمين يا الإخوان مولوعين. تحياتي لكم الإخوان. أنا خوتي يوم الاثنين شهر 1 فيه 6، الله سبحانه وتعالى رحمنا خوتي. نقدموا لواحد الطويرات ديالنا. اليوم عندنا شي طويرات شوية كريشه ديالها محمرة، فيهم اوكسيديا وبطن منفوخه. اليوم نقدموا لهم كوتريم وفلاجين، ما شاء الله دواء بشري مفيد للطيور. انا خوتي ما شاء الله، الله سبحانه وتعالى الحمد لله رحمنا الشتيوه، طلبوا الله يرحمنا عاد نفع الاخوان. انا ما شاء الله غندوزو اخوتي التقديم المشربيات اخوتي، هما فين هما مغسولين، هما عمرناهم بالماء معدني افلاجين، احسن دواء بشري للطيور، وها كوتريم. ما شاء الله فلاجين وكوتريم. قدوم الطويرات ديالنا، طويرات اللي ما مراضين ما والو، كنديرو 4 العطيرات ديال فلاجين و5 ديال كوتريم، ولا 3 فلاجين و4 كوتريم. والطير اللي كتسمى مريض كنديرو له 4 ديال فلاجين و5 ديال و6 ديال كوتريم. وهاد الطائر اللي مريض كنستعملو الطائر 3 ايام متابعه، وتا 4 ايام كنشوفو الحالة الطائر. من حيد 3 ايام ونحيدو الطائر الدواء، كنعطيوها البكتيريا النافعة على حساب كوتريم فيه السلفه، ضروري من البكتيريا النافعة. كترتاح الطائر واحد اليومين كتشوف الطائر كي داير، كتولي تعاودو عاوتاني بهذا المنتوج. وهذا المنتوج ما شاء الله تعمر هاد اليبره هادي وكتعمل بها العدد، مثلا عندك يطرو كتعمل فيه 3 المليم، وإلا عندك المشربيات بحال هكا قلالين كتعمل 4 القطرات. هادشي اللي كاين الاخوان، وتحياتي لكم. على دابا هكا نستعمل هاد المشربيه هادي قطرات، هانت 4، هادي كذلك 4، هادي كذلك 4، هادي كذلك 4. هادو كاملين ندوز عليهم وقاية 4 4 و4 و5 كوتريم. هانتوما كتشوفوا الاخوان، وهذا المنتوج مهم للطيور. كتعرفوا اليوم فصل التجهيز، الانسان كيعطي ال mélange، كيعطي التخليطه، pâtée، زريعه خضراء، حبوب الشوك. الانسان يحاول يعطي هاد فلاجين. وهاد كيستعمل ماشي غير البطن حمراء او الاكسيديه، هاد العرق الازرق هو كي ضد العرق الازرق، النقطة السوداء. الانسان اللي كان يخدم يعطي قبل الطويرات قبل ما يبدا يخدم، باش الانثى حتى هي تشرب منه، باش الانسان الوليدات ما يخرجولناش بالنقطة السوداء، نولوا في الضرورة. وتحياتي لكم الاخوان، وهذه المعلومة اللي عندي على هاد الفلاجين مهمة ومستعملو ما شاء الله. وهادشي اللي كتشوفوا اخوتي، وهاد الطيور ديالتي كتشوفوهم ها هما باقي ما عندهمش الماء، حيدت لهم البارح الماء الورارد مشربيات، ودابا نقدم لهم الماء وتشوفوا بعينكم ما شاء الله كيشربوا الماء. ما تمشيوش بعيد، نولي عندكم. انا قدمت لهم الطويرات اخوتي، ها هما كيشربوا ما شاء الله، ها كلشي كيشرب، ها انتم كتشوفوا طيور ما شاء الله. انا نقدم عاوتاني واحد المشربيه. طويرات تبارك الله كتقدم المشربيه، متعاودين على كلشي الحمد لله. انت اخوتي كي الكناري كي الحسون كي كلشي ما شاء الله، طيور كاملة. الاناث الحسون. ها انتم اخوتي، ما شاء الله، الدواء هذا مجرب مخير زعما، الصراحة الله. هانتوما الناس كاملين، الحسون، الطيور كاملة كتغدى الحبوب ولا pâtée. ضروري خصك تعطيها هاد الفلاجين مرة مرة في السيمانه، ولا 15 يوم في السيمانه، مرة في السيمانه 15 يوم، كاين حتى شي مشكل. المهم فلاجين مهم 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 للطيور. هانتوما اخوتي الطيور، وتحياتي لكم الاخوان، ونهار مبروك، والحمد لله ما يرحمنا سيدي ربي، هذه هي الكرامة اللي عنده. احسن حاجة هي هاد الشيوه اللي طاحت اخوتي. ايوا الله يرحمنا اخوتي.